السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة مريم. هذا النهار غادي نشارك معكم واحد الغريبة ديال السميدة سهلة وكتجي هائلة لا في المذاق ولا في المنظر، وكنتمنى على الله تعجبكم. المقادير ان شاء الله كلها كتكون موفرة، زعما ماشي شي حاجة فيها اللي كثيرة، وكتجي ولا اروع في المذاق والمنظر. وكيمكن لكم ديروها هكا عادية، انا عندي طلبية ديالها هكا، وكيمكن لكم تزيدوا لها اللي بغيتو، الروح الليمون، الحامض، اي حاجة بغيتو. بسم الله نبداو بالمقادير. عندنا زلافه ديال سنيده، زلافه اللي عبرتو بها ديما هي اللي غتكملوا بها العبار. زلافه ديال الزيت صافي، عندنا قريصه ديال الملحة، ضروري من ديك القرصه ديال الملحة، كاس ديال دانون vanille، يعني اللي عجبكم اللي متوفر عندكم كديروه، غير يكون vanille بنكهه ال vanille اولا بنكهه الكوك، من الاحسن الا كان ديال الكوك. عندنا 8 ديال البيضات، 8 ديال البيضات يكونوا شوية بالحجم شوية كبير، وكنخلطو مزيان وكنخليو الخميره هي الاخرى باش ما السكر كيعكز لنا شوية الخميره ديال الحلوة. كنبداو نخلطو العناصر مزيان بيدينا صافي. اللي عند بغات دير في العجانه دير، ما كاين مشكل. عندنا تقريبا نص كيلو ديال الكوك ولا 400 غرام، 500 ولا 400 غرام اللي بغيتو، بحال بحال. كنخلطو مزيان، والسميده كتكون حسب القياس. كنديروا واحد شوية ديال السميده في الاول، كنخليو العجينة خفيفة، ماشي من الاول كنديروها قاصحة كنجمعوها قاصحة، لا، ما نجيو فين نكملوها بالتكوار حتى تولي لنا معصده. وكنزيدو 2 خمارات، الخميره اللي عندكم مفضلة، انا normalement كندير Idéal صافي. كنخلطو كنخليو شوية الخليط. العجينة هانتوما كتشوفوا راه فايت لي شاركتها معكم، هي بطريقة اخرى، الطحين كانت ماشي بالسميده، هذه بالسميده رقيقه صافي. كنعاودو نزيدو شوية ديال السميده، المهم تبقى شوية خفيفة باش ناخذوا واحد القياس ونخليو قياس اخر على جنب صافي. كنبداو نخلطو مزيان حتى كتجمع لنا، وكنكحزو واحد شوية للجنب. هانتوما كتشوفوها، هانتوما خفيفة ما كتكونش قاصحة باش ماشي تجيكم مكركبه، ما كتفقعش ما كتطرطقش، وكتجي خفيفة وكدوز مده طويلة. كنعرفوا ان السميده، كاطو ديال السميده تقريبا ما كيدوزش واحد المدة طويلة، دغيا كيبس. هذا البنات انا ديما هذه هي المقادير ديالي اللي كندير، تتبقى رطبه حتى شهر حتى اكثر صافي. هانتوما كتشوفوا قبالتكم قسمت العجينة على 2، يعني واحد هذه اللي من هنا راها خفيفة، اللي من هاد الجهة كنزيد لها واحد شوية ديال السميده حتى كتوقف لي في يدي، ماشي قاصحة ماشي جارية، على حسب تمشي معاها على القياس ديال يدك، انها تكون شوية رطبه مع يدك، تبقاي تخرودها تجيك شوية رطبه، ما تكونش قاصحة باش ما تجيكش مكرمصه، يعني تجي مطرطقه مفلحه زوينة وعاطيه المنظر وكل شيء. ها هي كنهزو الكويرات، تنحاولوا ها نتوما كتشوفوا راه رطيطبه، كنكوروا الكبيرة، كنكوروا الكويره، كنديروا بعدا يدينا مسبقا شوية ديال الزهر اولا شوية ديال الماء. انا الاغلبية كندير الماء باش ما تخلطش le goût ديال الزهر مع le goût ديال الكوك. هانتوما زليفه فيها شويش ديال الماء، كدهني يدك غير الكف ديال يدك وكتلوي. هانتي كنبقاو ديما نقلبوا على شوية تكون خفيفة العجينة. كورو كنديرو في سكر glacé spécial عادي، ها هو حقا ماشي ضروري سكر glacé spécial، انا راه كنت كندير غير سكر عادي اللي توجد عندي كنصاوب به، مع هاد السكر glacé spécial عاد ولا كنا كنديرو سكر glacé عادي والصلاة على النبي تيجي غزال فوق منها على وجهها. دابا منين تكمل غادي تشوفوا صافي. وفي الصينية كنفرشوا الكاغيط ديالنا اولا صينية مدهونه اللي على حسب، وكنبقى نستف الحلوة ديالي وحده حدا وحده وكندخلها للفران. انا كنطيبها في الفران ديال الغاز، كنشعل يعني من التحت ومن الفوق، كنديرها لداخل الفوق ومن بعد كنهبطها لتحت كتحمر. ها نتوما كتشوفوا هذه طلبية خارجه هذا النهار، كلشي هذا النهار غادي يخرج، راكم عارفين مع العيد الناس تبارك الله كلشي تقريبا طالبها. عندك هي البهله راني فايته شاركتها معكم، الفقاص، كلشي، الكعبة راه شاركتها معكم. نتوما كتجي هائلة، وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وعواشركم مبروكه.